اشرب اشرب، ربنا يعينك على اللي انت فيه. أمك صحيح غلطانة وأنت كمان غلطان. هي قلة أمهات في البلد. ما عندك مثلا أم 44 أم الخلود ولا أم إبراهيم؟ يا أم إبراهيم طب ومسح بقى حياتك. مساء الخير يا عادل. يا مرحبا. أهلا، أنت جيتي يا أختي يا أختي. سيبيه في حاله يا نادي أحسن، ده زعلان قوي. ليه كفل الشر؟ محمود عايز يغير أمه، بيدور على أم تانية. حلوة دي، وأمه ذنبها إيه؟ الحق على أبوه هو اللي جايبها له. كفاية نادي الأحسن ينزل. لا، محدش يتدخل بيني وبين أختي. مش كده يا أختي؟